جبت لنا ايه عبوده النهارده؟ عبوده ده ابو صفير ده. واللي تحت ده ايه؟ شحام. ده اللي تحت ده شحام. هتوري حضرتك شكله جميل. جيبك تاني؟ لا حلو. جيبك تاني؟ لا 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 حلو كده واحد بس. ده حجمه كبير على التاني. التاني صغير. كبير قوي. مانجا. لونه مانجاوي خالص. شحام. دبسي. اسمها ايه دي؟ عصفرة. عصفرة؟ عشان من قدام صفرة شوية؟